زوج في الاول مرحبا يسون. الخساره بوساكي ما تيدنسفهم السكي الخساره كي بوساكي سيك الخساره ديوسان فلاجياس كيك سالف عن الياس السكي كنت ماركا الياس مص وتربيع 7-0 فلاجياس كايس يفكن 7 بوت الياس فوالا ثقيت تمزول سي سنات نوريك راه لي جوار لا بريستاسيون ينسن تخص مليح نرجع المده اكثر نوريك راه لي جوار مدنا انا ولا كرا مزرعه مشيت تلعبن الخساره كي بوساكي في الضغط وساد الخساره اللي عندنا الخساره تاعك عندنا ميم شيما شاك افون ماتش نقارض لي بوين فور لي بوين فابل ليكيب نقارض كي زمان اللي يضربوا الماتش اي ماجوريتيرمون يطاروا راكين الماتش الماتش كاين لو اسما شو درنا ندلو اسما صحا اون ترانزيسيون رابيد لو بوت يسا دون ترانزيسيون رابيد لي زاكسيون كل لو اسما سنت دون ترانزيسيون رابيد دون كونتر اتاك اكل لي زاكسيون لو اسما بوت هذا الغرض نهضر في الناس دونك تسو ثلاث لايكي ما تابوني مالاشان الحاجه تمزود في فرا بدو الا قيون اي ديسفهم امي خير 90 دقيقه كيبوساكي كودري بارك طونجو كودري ني با افيرتي 90 مينوت كاين ولا جوار كايني كي جوار تكنيكي قاعد انا في لاجياسكا دون اون بيريود عندها نورمالمون بوينتي دخل من دون ايكيب زعما جاد مليح فان سيزون قلنا انا غلطان سامحني شنو 2012 فوالا ويدي شفان تسميتين ويدي لا كودري سلي زانترفونسيون خم لا فوت في العرفي خم لا فوت في وقاسي سي دي فوت كارطون جون كارطون روج مينيموم لا فوت العرفي كارطون يبارك اوكان كارطون جون ويهضرك وذ الاربيت ويتساوي لي فوت وينقل لي زاكسيون ينقل لي كونتر اتاك بون سي با كراف قام واحد اكي ربي سي عطاك صحه تاكي تمشي كاد نظرك في الاربيت الحاجه تمزولت ديما الوالي راه كومبوزيسيون ديكيب لاجياسكا نهضر دا في لاكس تيجيبو عليه كلعبنا كنت كروم وكروم تاكتيكمون الماتش كيني يخدم لو ميم رول اللي يخدم لا بريمير ميطوني ميم الماتش ديكو تاع سي ار بي سي كادي عاش ان جوور اوفونسيف يعوس لو ماركاج انديفيدوال في سعيود ساكي في كوبكو ازاف سيتي لو جوور يخدم بوكو دو بروبليم دونك كروم يقبل لا ريسبونسابيلتي تاع عاس ولا بن شريفه يغال بن شريفه غاسي بيزي تلماس در عرفي الزات بوعليا غانم يديكش من تيتولار لاكوذ بن سريح وقاسي لاكوذ بن عبدي في الماس لاكوذ ميباركي بون ميباركي جوبونس يلعب سور اون بلانيت وحدس فوالا يلعب يصطاد وحدس انت كي تلعبني صطادني كفويا راه ويشعر لي ليميت ها ستاسي جو كي ويشلي بو ولا شلا بيت ما يطفى بالو يلحو يتزال الزاف ازدفكنا بالو هكاكي هادي يتزال هكاكي ازدفكنا بالو هكاكي يلحو هكاكي هادي يروح هكاكي السواد السنفات تفغض وتيدوك على المعنى هادي يتزال ما يفكر كيلا ليني اديو هكاكي فريمون هاد الحاجه كويس وهم امش لاجياسكا كاين ايكيب تلعب لا بوسيسيون ولا انت كنا لو سيستيم كي اون دوزيام ميطون ما دنا ودغورس مي اون بريمير ميطون ولا مشي لي ديباسي مليح ولا ميم كروم ديباسي مليح باركوبكو هذا العجب كاع الوليسي كافي ايوالي بنبوط كيف كان بينالتي بنبوط نزرب بلي بسيكولوجيكمون اللي اجمالي يخدم الميور داير يدي سير فاس فاس الحاله كي يدي سير في الاكشن يخدم لو بير باسكو لانترفونسيوني فريمون كاين تشوالي راسك كيقرا راس ام خير ما تنترفوني داك ني غرا خدمك زعما تصوض زعما تصوض راه كوب كنت وليت فاس فاس يساراتي نيجي ولا كي فاس فاس صاراتي كش تصوض بوكو تخمون ديا بورك ابري وين اذا راتيتي وثيتك داير لي ولا جوار اللي اسمها تسفيتي وقبل هذه تيرو بينالتيني بون تاتا بينالتيني شمال جي اس كي بريمير ميطون ينس بوكو دوكازيون اي بيان سور لو رول المنور دو جو بن شريفه لي زاكسيون بتسنت دي بن شريفه اون بارونتيز كان ادني كان يوث الحاجه كايني تفقد لا ليست ني بوينات لي جوار لي زاريير لي لاتيرو كي سون سيليكسيوني لا ليست ميور جوار دو لا كوب دو لا كافي يا لا كومبيتيسيون لا كافي دو لا ليغ دي شامبيون فقد بن شريفه جو بونس كو بن شريفه صح الا جوان الاهلي جاد مليح مي ما ثوض ليفيكتيف كود يلعب لي جوان الاهلي اللي مالو اللي كود يلعب مي بن شريفه سولاش اكديف نو لاكسيون دي تفا بالو بري لا دي جوار نقارض لافن ديريكت لعبن اون توش لعبنا بالو سامبل مي لا نويا سي انا داوينا بالو داز نسو بالو شغل ميسي شغل داك تلعبها بالو سامبل جواري نازل ديك لعبها بالو سامبل بن شريفه كان جواريك تلعبنا بالو ديريكتوم وتلعبها بالو باش يروح الزاد يسعى من فيرتيكاليتي مي ما نولي دي جوار ساعات توك لي جوار كيني مي سا تموت وخدمنا راه كيني باسكو غادي الكوتي بن شريفه كان يتسد لي زوكازيون بوكو دوكازيون بريمير لي طون
l'occasion Okassi, l'occasion Ben Sayah, l'occasion Koufrani Araten, mais le jeu, dans la dynamique, la Jaska Tfabalouf, Khadem, la Verzet, le seul bémol c'est que Nourja, puisque Tobal il était prêt, on aurait préféré Tobal mettre le match 0-0, c'est l'espace. Et Tobal, tu vois, match l'espace, mais tu as dit que Tobal, Tobal, le point fort, c'est mal à l'ab, l'équipe est تفتح اللعب تدفى تجي ليسباس يسمى هذه يروح هذه يفهم شحال يماركي مي يشمد ديال المومون اللي يميت ماركا لو اسما هو في ماركا لو اسما دوزيام ميطون ولا ديجا دوزيام ميطون تعطل الاربيتراج دي ان سارتان مومون ولا شي بالوين دونك اون اي ابيتوي ما لعب جاسكا لو اسما يبولو غير توجور في طارو الحاجه توجور في طارو الحاجه وليش فين يا دو سيزون هاد فير يا اون اني اللي ندير ما كنا مفتاح يعرف جوار يعرف بانوح ولكن لي بينالتي سيفلي لي بينالتي نون سيفلي اون لابيتود من ولا مشي عطل هذيك دوزيام ميطون ولا جاسكا خشمي دوزيام ميطون يلا بود لي كوفرون بود لي كورنر سي تلعب et elle se prend en contre-attaque directement, contre-attaque rapide. Après, frappe du match. L'unique occasion, c'est vraiment une occasion de but. C'est l'occasion de tomber le Chimera. Zimamo, il y aura le Buffon, le Chef Valdez, il y aura le coup de garde transformé au le match a gagné. Évidemment, il excède un but. La myoterie, je pense que c'est le but, mais c'est une action d'un. L'USMA, c'est dans des erreurs de relance. C'est la première fois tout au long de la saison c'est dans les deux derniers matchs contre le CRB contre l'équipe a gagné l'USMA nous avons aller contre le CRB 3-0 même contre l'USMA dans tous les matchs même il sort à 50 degrés qui font bien les matchs qui font la verticalité qui font les occasions qui font la domination يساقي مثل les joueurs de Jaska ولا شي ثان عيانا point une fatigue تبان داك les joueurs بن عبدي وزميران ازلم بن شريفه ils sont dépassés je pense ان الناس سمين هضره في كوب دافريك سمين هضره في لابروشين دي ماتش ديال كوب دافريك ند بلي لي ماتش كاينين كو سوا كوتون سبور صفاقس enfin la période ni وقبل كنت اتوضر لا فينال ميم لا فينال ولا مشي تسلافا ولا مشي انا كنت قلاني ضرني لا فينال ني الانرجي جاني جوار في مقر مليح لا كوب دافريك ني جو بونس كو لا كوب دافريك ني نورمالمون سا سرا الديرني ماتش لا سيزون دون لي سمولا لي كونفيدراسيون كي سي ريسبكت ماشي لا كونفيدراسيون افريكان لا فيدراسيون الجيريان مي ولا لي الساكي سي دي جوار هما انا نزلن دونك زمرا نلوم دي جوار كامل عرفي كي اون بريمير ميطون زمرنا لعب لنا بالو مي زون بريفيري نزلن بن سايح الساكي يتزال سو بالو سي لي جوار تحس بلي سون فاتيغي مليح لا فاتيغ بالون ادفان بسيكولوجيكمون في اللي كتخدم دي شوا ونتخدم ضارا كتخدم دي زيرور ونتخدم ضارا اي دونك tu peux pas éviter sur les Guinées. Après l'annonce de l'organisation, je pense, il va rayer la Coupe de la Ligue et à la fin, il va la Coupe de la Ligue 10. Donc, à un certain moment, même l'USMA, ils ont la Coupe de CAF. Donc, c'est un Qatarien, même le TEF, ils ont la Coupe de CAF. Donc, je ne vois pas que l'utilité, est jouer comme Ben Abdel, on aurait dû tester des joueurs comme Haddouche. Tester voilà à la fin du match le geste technique de l'immigrant Ben Chirifat Telmas يرد بن عبد الدفير جو بونس الا يزمر تيخدم عنده يزمر ميباركي غادي يسير كادي سوفا غادي يسير يوالون طروا ديفونسور مي طارديفون يخدم شويه ولا لا فاتيغا في لي جوار لا جاسكا اي كيني سي ايفيدون ديجا لوسما ولعبنا خلال لي ماتش ويا ستافان بوين بلوس دو جور دو روبو في لا جاسكو لعبنا لا دونك كفانا الماتش عندها يا با يو دوبوزيسيون لي 20 dernières minutes ولا تريختينغ ولا اون دوز اوكازيون les fournissent l'instant là il internet تروح تشارشي une dernière occasion mais voilà la Jaska تخسر le match sur une erreur et même تخسر le match sur l'état physique عندها le but اللي tu encaisses en mauvais moment après l'un des faits de jeu عندها وكعاوننا لا et voilà خسارة لي لوجيك les top les flop dans le match le top c'est Ben Cherifa parce que Ben Cherifa je pense نتاع المنور نتاع لعبنا بارون les occasions que c'était بصورس c'est un joueur qui a le ballon mais c'est qu'il y a pas de différence Ben Cherifa dit que je suis voilà tu le reposes parce que tu as مليح حتى بدا لي بليسور ولا les interventions
مليح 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 مليح. سي دي انترفونسيون اسي دونجوروز توهم هذاك السنه. الدوزيام توب كاينه السرسه تيجي بوالي باسكو سي بور مو لو جوور كي ا سوفير ذكروا تيجي بوالي لا في سون ماتش ولاش même le but est encaissé le but est encaissé le sema c'est une contre-attaque. C'est l'équipe qui prend les responsabilités de couvrir. C'est les latéraux qui couvrent et mettent en corner les joueurs les actions. Et donc تيجي بوالي خدم bon match. Il a une intervention sur le Mascherano. Il a fait son match. Il m'a pas skate كاتو mais il خدم le match. Après il est passé à côté mais par rapport à Wiyad non voilà كسر صادي لي توب et c'est قدر non يدوك على المعنى كاين ابري لي فلوب. البريمير فلوب سي مي باركي الفلوب شوف لا مليح مليح هكاكي هذا مليح مليح تاع فلوب عندها كومبليتمون البوتني اسمها غاريمانيس جاتي سونطري ديك يستنجول توام هذاك نشفاز دي لا بريمير ميطون ينس كونتر كوتون سبور عنده يخدم دي زيرور هذه انتي كاكاكي دي زيرور يتسرى بالور دو فيري كونتر كوتون سبور اللي ماتش دو بول ابري مون دوزيام ميطون نشات جو بونس مادنا ريكوبيري نشات لي بروشان جورني لي بروشان جور ميم لا فينال نشات بوكو ميو تكنيكمون اي بلو فيت رزات بيركوتون مي باركي اسمعي مي راح شنو نقول لك فو طرافاي دي انترينمون il faut te le mettre en cause oui 15 سنين على كودري باسكو لي انترفونسيون سورتو فينا لو عارفين ميريتا كارطون روج الى قيمه مي بون يبان بالك يسعى تيلياس كاع جو سي با توهم دونك فوالا كينز ما غادي دينا ديبريف هاكي نكون دينا لي ميغا 13 كات نوالا في الماتش هاكي نوالا في لي ديكلاراسيون لافان ود نهضر في لا فينال كوب لا ليغ افيك كيل ايكيب بار تلعب افيك كيل افيكتيف يزمر هاد السياده تصور باسكو الماتش نتلمسان يزمر هادي سكومبليكي شويه الشوال كون دينا ثاني ميرث الاول قيمه ذي لهنا والثاني